اللہ سونی گفتگو کرنے دی توفیق عطا فرمائے. او دور ہن ختم ہو گئے. اے دور اصلاحی تقریر دن، تبلیغی تقریر دن. اللہ حاضری قبول فرما لوے. تو ماشاءاللہ 2 مصرے نعت دے سن لو، پھر درود و سلام ہوئے. شکر ادا کر یار علی دے لالاں دا، بن جاتا بیدار علی دے لالاں دا. شکر ادا کر یار علی دے لالاں دا، بن جاتا بیدار علی دے لالاں دا. ہر گھر دے دروازے شام نو بند ہوندے، ہر گھر دے دروازے شام نو بند ہوندے، پر کھلا ہے دربار علی دے لالاں دا. پر کھلا ہے دربار علی دے لالاں دا، بن جاتا بیدار علی دے لالاں دا. جنت تینوں مل جاوے گی رب دی سوں، جنت تینوں مل جاوے گی رب دی سوں. دل وچ رکھ لے پیار علی دے لالاں دا، دل وچ رکھ لے پیار علی دے لالاں دا، بن جاتا بیدار علی دے لالاں دا. شکر ادا کر یار علی دے لالاں دا، شکر ادا کر یار علی دے. حضرات محترم تشریف رکھو نا، بیٹھ جاؤ. لنگر شریف وسیع ہے. درود و سلام اس تو بعد ختم شریف وسیع. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ جن کے آنے سے روشن جہاں ہو گیا، جن کے آنے سے روشن جہاں ہو گیا. اس نبی کے ولادت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں السلام. اے گلشن وحدت کے پھول، السلام. اے خدا کے پیارے رسول، دست بستہ ہے کھڑے آقا حاضر غلام، پیش کرتے ہیں غلام نا سلام. تمام حضرات تشریف رکھیں. ختم شریف ہوگا اس کے بعد انشاءاللہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان أبا أحد من
رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله